مغربي يهودي يعبر عن حبه للمغرب والمغاربة، ويعبر عن حبه لجذوره المغربية. فغادي نخليكم مع الفيديو ديالو وشوفوا شنو قال عن حبه للمغرب. خليكم. اللي ما تعرف شيء المغرب وما تعرف شيء المغاربة. المغربي في بلادو مواطن مغربي تيبغي البلاد، وفي بلدان الناس سفير للمغرب تيرفع الراية نتاع البلاد. هذا علاش تنخليو العالم ما تيصدقش كيفاش المغاربه تيبغيو بلادهم لهاد الدرجه، حتى انه البعض كيظن ما تعرف شي المغاربه وتا مغربي غيقول لك هاد الناس مخلصين باش يديروا هادشي. والجاليه المغربيه اولا المغاربه في دول العالم تيحظاو بالاحترام والتقدير، وهادشي ما كانش يكون لولا السياسه تاع سيدنا الله ينصرو، ولولا الحب ديال المغاربه لهاد البلاد والجذر ديالهم والروح ديالهم والدم ديالهم والعروق ديالهم والنفس والهواء والسماء والارض كنستنشقوا فيها تا مغربيت نتاع البلاد ديالنا. الإمارات تقف جنبا إلى جنب مع المغرب فيما وقع في سبتة ومليليا. فالإمارات دائما كنشوفوا المواقف ديالها يعني داعمة للمغرب، وأيضا كما كتعرفوا كاملين فالمغرب دائما كان واقفا مع الإمارات حتى يعني وقفت على رجليها. واليوم الإمارات دائما كنشوفوها كتوقف جنبا إلى جنب مع المغرب في جميع يعني الأحداث والمواقف. خليكم مع الفيديو باش تفهموا أكثر عنها. واحد ما يدوي الامارات العربيه المتحده العظيمه، شتوها كي دايره شحال زوينه، انسحبات من المشروع ديال الهيدروجين الاخضر الاسباني على قبل المغرب، على قبل هادشي اللي واقع في سبته ومليليا. واش عندنا شي خوت احسن من هادو؟ عندنا شي جيران، شي خوت، شي حبايب احسن من الاماراتيين؟ تعيشوا والله، تعيشوا ضربه قاسيه طوال اسبانيا. انا غنمشي. مصري يرد على ازدواجية المعايير لكراغلة الجزائر. فاش كان كيلعب المنتخب المغربي في كأس العالم كانوا كيقولوا باللي ان المنتخب المغربي عنده لاعبين ازدواجيه الجنسيه وكذا، وهما من جايين من اوروبا ما مكملينش في المغرب، وهذا الشيء هذا كامل ترات واكاذيب وكيبغيو يزايدوا على المغرب. هو مصري يرد عليهم وكيقول لهم ودابا هاد المنتخب للسيدات للجزائر كله جايبينه من اوروبا وحتى شي وحده فيهم مكونه في الجزائر، اش غنقولوا عليهم؟ خليكم مع الفيديو ديالو باش تفهموا. والجزائريين مصدعين ان لعيبه المنتخب المغربي عن بكره ابيهم ولا واحد تكون مغربي، وانه كلهم متكونين في اوروبا وناشئين في اوروبا وتربوا في اوروبا وطلعوا في اوروبا، مع العلم يعني ان في كذا لاعب من لاعبي المنتخب المغربي ما تكون مغربي، سواء اكاديميه محمد السادس، سواء انديه مغربيه زي ياسين بونو الوداد، زي سفيان رحيمي لاعب للرجاء، زي يعني كذا لاعب تكون مغربي. وثانيا حتى لو تكوين يعني الناس دي اتولدت برا وابوهم مغربيين ولا مش مغاربه وزرعوا فيهم حب المغرب، تمام. اجي ابص النهارده القى لعيبه المنتخب الجزائري للسيدات عن بكره ابيها 23 لاعب ولا لاعب اتكون في الجزائر، كلهم تكوين برا، فرنسا، بلجيكا، مش عارف ايه، ده مفيش لاعبه فيهم بتتكلم عربي. هو وحش حلو ليك وحش لغيرك يعني، ولا انا مش فاهم يعني والله يا جدع. في آخر الأحداث والأخبار عن سبتة ومليليا، فنادي سبتة كان يريد نشر رسالة سياسية ضد المغرب، لكن جاء الرد سريع. فخليكم مع الفيديو باش تفهموا أكثر هذه المباراة اللي كانت غتجرى بين نادي سبتة وأيضا لاس بالماس. خليكم. هو نادي ادي السبتاوي باغي يستغل الماتش ضد لاس بالماس لاغراض سياسيه، ولكن المنافس كيرفض.
اللاعبين ديال نادي اغروباسيون ديبورتيفا سيوتا فوتبول اللي كيلعب في الدرجه الثانيه من الدور الاسباني بغاو يسلطوا الضوء على الوضعيه ديال سبته المحتله، وكانوا ناويين يلبسوا تيشيرتات مكتوب عليها سبته ليس للبيع وستحظى بمن يدافع عنها في رساله سياسيه. لكن نادي لاس بالماس رفض، اعتبر بأن المباراة خاصها تكون رياضية وما تدخلش فيها رسائل ولا مواقف سياسية. وأصلا فريق لاس بالماس غينزل في مطار بن بطوطة في طنجة، عادي يمشي برا لسبته المحتلة. تحياتي لكم وديما الله الوطن الملك واللي زعزع يجيبوه في داك الزلافة. شوفوا معايا واحد تونسيه كتأدب وكتعاود التربيه لكراغله الجزائر. شوفوا شنو مصيفطين ليها في الخاص، والمشكله خاصهم يديروا محاربه الاميه والكتابه ما كاتبيناش مريقله. خليكم مع الفيديو ديالها تترد عليهم وطانزه عليهم ديال بصح. المهم خليكم مع الفيديو. لا حول ولا قوة إلا بالله. اليوم خسرت متابع جزائري تلمو يتبع في فيديوهاتي، اختف بسكل ضبع. يخدم بسقي ويديه، لا حول ولا قوة إلا بالله. هذا يراه باش يولي يدور بالبطاقة هذيا. شفتوا، احنا اقوى دولة في القارة، احنا عنا احسن صحة في القارة، احنا عنا احسن تعليم في القارة، احنا عنا اقوى عملة في القارة. اختف. كل ما هو مغربي جميل وروعة. تونسية تشيد بالمغرب والأكل المغربي مع مغربيات، يعني تعرضات في مائدة مغربية 100%، ولكن رصطاتها هذه المائدة المغربية مع مؤثرات مغربيات. وخليكم معنا. صراحة يا أخي هو المغرب ديما يقولوا أكلهم روعة، فاليوم راح نجرب. توا نشوفوا الله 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 على ناس المغرب. الله شنو هذا شنو هذا شنو اسمه؟ هذا لحم البرقوق. اوكي، هذا بدون سكر؟ هذا بسكر. يعني بدون سكر؟ لا خلص بالسكر. انتي سكر هون كثير يعني. هاي بسكر. شو رايك؟ الله يخليك. وعملتي لنا في الخبز مبارك. الله يخليك. ثاني أخ إماراتي يرد على كراغلة الجزائر وبعض العرب اللي كيقولوا أن سبتة ومليليا إسبانيا، لكن إماراتي يرد عليهم بالتقيل: سبتة ومليليا مدن مغربية أصيلة. خليكم مع الفيديو باش تشوفوا الرد ديالو على بعض العرب وكراغلة الجزائر. والمغرب سيبقى من طنجة إلى القويرة، وسبتة ومليليا أراضي مغربية محتلة من إسبانيا. عزيزي العربي، نحن في الإمارات مع المغرب قلبا وقالبا، وسبتة ومليلة مدن عربية أصيلة وهي مدن مغربية. نحن مع المغرب قلبا وقالبا. عجبك حياك الله، ما عجبك تعرف شو تسوي. وديما وعاش الملك. المغرب وعاش الملك. من إعلامي أردني يتكلم على بادو الزاكي ويقول لهم: بادو الزاكي يؤدب الإعلام الأردني
وكذلك سيرد على المؤثرين والأردنيين والإعلام الأردني اللي شككوا في قدرات بادو الزاكي المدرب المغربي اللي معروف أنه حقق إنجازات، فغادي يأدبهم في الميدان. خليكم مع الفيديو وشوفوا معايا الرد ديال هاد احنا بنكذب الكذبة وبنصدقها وبنقول جيل ذهبي هو من قاد منتخب النشامة إلى هذا الإنجاز. أندية عالمية وحكيناها في حلقات سابقة، أندية عالمية وعندها لاعبين إذا نزلوا على أرضية الملعب بتعدوا $1,000,000,000 على أرضية الملعب، ومع ذلك بتلاقيهم بدوروا على مدرب يقود هاي المجموعة. ريال مدريد، فينيسيوس، بيلينغهام، كيليان امبابي، أسماء كثيرة، بنقصهم مدرب يقودهم. ما في، دائما النجاح والإنجاز جماعي، بمدرب، بلاعبين، باتحاد، برؤية مستقبلية. لكن من الواضح انه الاتحاد الأردني لكرة القدم لحد اللحظة بيختار الخيار الآمن. أصبحت المدرسة المغربية هي ملاذ وهروب للاتحاد الأردني لكرة القدم. خلص ما لقينا حدا أو خايفين، خلص جيبوا مدرب مغربي، ومدرب المغربي على أسوأ الأحوال بيعمل لك إشي في أي بطولة بتشارك فيها. وهذا دليل على أنه المدرب المغربي قوي في أسوأ الأحوال وفي أسوأ الظروف، وأيضا في أسوأ بيئة ممكن توفر له إياها بيعمل منك منتخب وبيحقق لك إنجاز. الجماهير الأردنية، الإعلام الأردني، الصحافة الأردنية اللي كانت تهاجم كل المدربين المغاربة ويقولوا لك شو بدنا مدرب بليفل أعلى، قبل الطالب بمدرب بليفل أعلى. لا عندك فار بالدوري، ولا عندك بنية تحتية، ولا عندك ملاعب، ولا عندك مرافق رياضية، من العدم انت قاعد بتحقق انجازات. محسسيني انه احنا فعليا عندنا 8-6 ملاعب عالمية ومرافق رياضية بتخوف، وبرضه بنية تحتية اشي بياخذ العقل. ما عندنا اشي. اجوا المدربين المغاربة عملوا من اللا شيء شيء، وبعد ما يحققوا الانجاز دغري بنقول لا، مش هم اللي حققوا الانجاز، اللي حقق الانجاز الجيل الذهبي. خلينا نشوف بادو الزاكي في تجربته مع منتخب النشامة ماذا سيقدم للكرة الأردنية. وأنا على ثقة بأنه دائما المدربين المغاربة بيشتغلوا بكل احترافية، وفعليا من اللا شيء بيصنعوا شيء. الكرة المغربية وأيضا المدربين المغاربة تاريخهم حافل بالإنجازات والبطولات، وأيضا مدربين بيعشقوا التحدي، لكن ما بيعشقوا إنه فعليا ما يلاقوا بيئة نظيفة يشتغلوا فيها. لأنه زي ما أنا شايفك بعد أول خسارة أو تعادل أو أداء متواضع لمنتخب النشامة ستشن حملة خارقة حارقة على هذا المدرب. وانتظروا الأيام الجاية عشان أثبت لكم صحة كلامي. شوفوا معايا الأصدقاء، مؤثر لبناني، أرقام عظيمة لأشرف حكيمي، وأشرف حكيمي هو فخر العرب، وأشرف حكيمي هو أفضل لاعب عربي تاريخيا. خليكم مع الفيديو. هاي جايز، كيفكم؟ لفتني رقم كبير جدا وانا بشوف مسيرة النجم المغربي الكبير اشرف حكيمي مع الانديه الاوروبيه على مستوى الانديه، واكتشفت انه اللقب الاخير اللي احرزه مع باريس سان جيرمان هو اللقب رقم 21 في مسيرته مع الانديه، من ريال مدريد للانتر لبروسيا دورتموند لباريس سان جيرمان، يو نيم ذم. وبطولات مشكله من تشامبيونز ليج لسوبر اوروبي لسوبر محلي لبطولات دوري محلي لسوبر محلي لكاس عالم للانديه، عدد وخربط زي ما بيحكي المثل. هو بالفعل بالنسبه لي صراحه هو افضل محترف عربي في تاريخ العرب، لاعب من النوع الفاخر، فرض اسم المغرب على الساحه الاوروبيه الكرويه الاوروبيه، وفرض اسم المغرب على اقوى الانديه الاوروبيه.
لاعب كبير جدا كبير جدا، وبالنسبة لي في مركزه هو من الأفضل في التاريخ، أو خلينا نحكي في آخر 25 سنة من الأفضل في مركزه. بصراحة أنا يعني بخعت من هذا الرقم الكبير لأسد أطلس، وهو لسه في سن، لسه أمامه سنوات عديدة للتألق، سواء مع باريس سان جيرمان أو مع أندية أخرى انتقل بعدها، ولكن الأكيد أنه أفضل محترف عربي في التاريخ. تعيين الاتحاد الأردني بادو الزاكي مدربا جديدا لمنتخب النشامة يعيد تسليط الضوء على الحضور المتزايد للمدربين المغاربة في كرة القدم العربية، بعدما امتد حضورهم خلال السنوات الأخيرة من المنتخبات إلى الأندية، مدفوعا بالنجاحات التي حققتها أسماء مغربية داخل المغرب وخارجه. إعلان بادو الزاكي مدربا جديدا للمنتخب الأردني حدث أعاد تسليط الضوء على حضور المدربين المغاربة في كرة القدم العربية على صعيد المنتخبات أو الأندية. ففي الأردن يأتي الزاكي بعد تجربتين مغربيتين متتاليتين، أولاهما مع الحسين عموت الذي برز معه جيل استثنائي للنشامة بلغ نهائي كأس آسيا للمرة الأولى في تاريخه، قبل أن يكمل المغربي الآخر جمال السلام المشوار ويحقق تأهلا تاريخيا للأردن إلى كأس العالم. الاعتماد على المدرب المغربي امتد إلى دول عربية أخرى، فالمنتخب العماني بدوره قرر الرهان عليه بعدما أعلن منذ أشهر قليلة تعيين طارق سكيتيوي، ويأتي ذلك بعدما برهن المدرب على كفاءته الفنية مع المنتخب المغربي الأولمبي بالتتويج ببرونزية أولمبياد باريس ثم الفوز بكأس العرب. وكما كان للخارج نصيب من المدرب المغربي، كان لأهل الدار الحظ الأوفر، فأبرز الأسماء التي صنعت حضورها عربيا وعالميا كان وليد الركراكي الذي عبر بأسود الأطلس إلى المربع الذهبي لكأس العالم في قطر بعد تجربة مميزة مع الوداد الرياضي حقق فيها الدوري ودوري أبطال إفريقيا. تجربة الركراكي عززت الإيمان بالمدرب المحلي، فوقع الخيار على محمد وهبي لمواصلة مشروع نجاحات المنتخب المغربي، خيار أكده المدرب بعدما نجح في الفوز بكأس العالم للشباب رفقة أشبال الأطلس. وبالحديث عن الأندية، يحضر مشروع النادي الأهلي الجديد بقيادة الحسين عموتة الذي سبق وأن توج بدور الأبطال الإفريقية مع الوداد، سبقتها تجربة ناجحة مع السد القطري حقق فيها لقب الدوري. الحديث عن مدرسة مغربية لا يعني بالضرورة وجود أسلوب تكتيكي موحد، فالمدربون المغاربة يختلفون في أفكارهم وطرق لعبهم وتجاربهم، لكن القاسم المشترك تكوين كروي متقارب وخبرة متزايدة في التعامل مع كرة القدم الإفريقية والعربية وحتى العالمية. معاذ الهراس، TRT عربي. وللحديث أكثر عن الموضوع معنا من الدار البيضاء الصحفي الرياضي حمزة شتاوي. أهلا بك حمزة. إذن يعني من الزاكي وعموتة والسلامي إلى سكتاوي والركراكي، برأيك ما الذي جعل المدرب المغربي يحظى بهذه الثقة المتزايدة من المنتخبات والأندية العربية؟ مرحبا أيمن ومرحبا بكل مشاهدي وفي TRT. أكيد المدرب المغربي في السنوات الأخيرة أثبت جدارته وكفاءته الكبيرة في مجموعة من التجارب سواء داخل الوطن أو خارج الوطن. كان هناك عمل كبير قامت به الإدارة التقنية الوطنية في سنوات خلت، نتحدث بداية من جيل ناصر لارقط وأيضا حسن حرماس الله، واليوم مع المدير التقني الحالي فتحي جمال. الجامعة الملكية المغربية لكرة القدم راهنت على الأطر المغربية في السنوات الماضية ومنحتهم الفرصة بعدما يعني تناوب الإطار الأجنبي والإطار المحلي على مجموعة من المناصب الكبيرة في المنتخبات المغربية، بعدما أكد المدرب المغربي نجاحاته أو النجاحات الكبيرة داخليا بالمملكة المغربية سواء مع المنتخب الأول، نتحدث عن وليد الركراكي الذي وصل إلى نصف نهائي كأس العالم 2022، طارق سكيتيوي صاحب برونزية أولمبياد باريس 2024 في إنجاز تاريخي غير مسبوق، أيضا وهبي الذي توج مع المنتخب المغربي لأقل من 20 سنة بالنسخة الأخيرة من كأس العالم في دولة تشيلي في إنجاز غير مسبوق. هنا اتحادات أخرى وضعت ثقتها في الأطر المغربية. النشامة كان لهم أيضا نصيب كبير من الاستفادة من هذا الأمر. البداية كانت مع الحسين عموتة المدرب الذي يقود اليوم نادي كبير نادي الأهلي المصري، مع المنتخب الأردني بلغ نهائي كأس آسيا، قدم مستويات كبيرة،
جاء بعده جمال السلامي الذي واصل تلك الإنجازات وقدم يعني حضورا جيدا ومشرفا في أول ظهور للنشامة في كأس العالم الأخيرة. واليوم الرهان على بادو الزاكي. بادو الزاكي من المدربين الذين يعني لهم CV كبير كحارس مرمى قبل سنوات، أيضا كمدرب مع المنتخب المغربي بلغ نهائي كأس إفريقيا سنة 2004، ومدرب يعني لديه كفاءة كبيرة بشهادة كل من اشتغل معه. أيضا اليوم الاتحاد العماني وضع ثقته في طارق السكيتي، وهذا يؤكد قيمة المدرب المغربي. أيضا وليد الركراكي قبل أن ينجح مع المنتخب المغربي حقق نجاحات جيدة رفقة نادي التحيل، إضافة إلى اليوم أصبح المدرب المغربي يعني يخوض تجارب لم نشاهدها قبل سنوات، وهي الاشتغال بدول إفريقيا جنوب الصحراء. مجموعة من الأسماء، رشيد غفلاوي اليوم يقود واحد من أكبر الأندية في الكونغو. أيضا شاهدنا عادل الراضي الذي توج في رواندا، عبد الرحيم طالب أيضا توج رفقة الجيش الرواندي، مجموعة من الأسماء. فبالتالي اليوم المدرب المغربي باتت لديه الكفاءة الكبيرة التي تجعل مجموعة من الاتحادات، مجموعة من الأندية تريد أن تتعاقد معه لتستفيد. نعم، يعني هنا حمزة، يعني هل ذكرت نجاح المدربين، هل نجاح هؤلاء المدربين يعني فتح الباب أمام أو لعب الدور الأكبر لاستقطابهم في الدول العربية والأندية العربية أيضا؟ أكيد هي النجاحات والبصمة. عندما يعني أي مدرب يشتغل خارج بلده يكون سفير للبلد، سفير لاتحاد الكرة والجامعة الملكية المغربية لكرة القدم إذا تحدثنا عن المغرب. فبالتالي اليوم نجاح المدرب الأول، نجاح المدرب الثاني يجعل مجموعة من الاتحادات تثق في الكفاءة المغربية. فبالتالي اليوم الأمر كان بتدرج، يعني عندما أثبت هؤلاء المدربين. والجميل اليوم حتى في الأطر المغربية التي اشتغلت مناصب كبيرة في المغرب حققت نجاحات كبيرة. اليوم حتى المدربين الشباب مثلا اليوم في المغرب، المدربين الشباب أو الجيل الجديد كله قدم نفسه بقوة، يعني نسبة نجاح أعتقد تتجاوز 95%. اليوم الجيل الجديد أتحدث عن حسين عموتة، عن جمال السلامي، أتحدث أيضا عن زكريا عبوب الذي قدم مستويات جيدة كمدرب، عن الأمين كرمة الذي توج مع أولمبيك أسفي لأول مرة في تاريخ النادي بلقب كأس العرش، ومع نهضة بركان أيضا بكأس العرش. فمجموعة من الأسماء أكدت كفاءتها وأكدت جدارتها. بعد ذلك جاء الطلب من خارج أرض الوطن. فالمدرب المغربي قبل سنوات طويلة لم يكن يعني يأخذ تجارب كبيرة جدا بأعداد كبيرة من المدربين خارج المغرب. اليوم هذه الظاهرة بدأت يعني تنتشر بشكل كبير. اليوم محمد أمين بن هاشم أيضا في الدوري المصري، أيضا حسين عموتة يقود نادي القرن، واحد من أكبر الأندية في القارة الإفريقية، النادي الأهلي المصري. فبالتالي اليوم هذا الأمر جعل مجموعة من الأندية، مجموعة من المنتخبات تثق في الأطر المغربية، والسبب كما قلت يعني عزيزي أيمن هو النجاحات التي حققها المدرب المغربي خارج الديار وداخل الديار. نعم حمزة، بادو الزاكي يعني الاتحاد الأردني أعلن عن التعاقد معه. هناك تجارب ذكرناها، يعني الحسين عموتة وجمال السلامي يعني قادوا المنتخب الأردني لنجاحات. هل سيتمكن بادو الزاكي أيضا في السير على خطى هؤلاء المدربين وقيادة المنتخب الأردني لنجاحات في المستقبل القريب؟ أكيد أنت يعني بادو الزاكي هو كأسطورة كبيرة، اسم كبير، وهو صديق يعني أتواصل معه يعني في فترات يعني مختلفة في مجموعة من المناسبات. أقول أولا بادو الزاكي ربح لكرة القدم الأردنية، ومشروع المنتخب الأردني ربح لبادو الزاكي. التقى يعني الطموح مع الطموح من أجل أن تكون هناك ثمرة نجاح إن شاء الله بين بادو الزاكي والمنتخب الأردني. بادو الزاكي مدرب صارم جدا، مدرب يعني يركز على أدق التفاصيل، مدرب بإمكانه أن يبقى في مركز التدريب من 6 صباحا إلى 6 مساء، ليس بالمدرب يعني الذي ربما يمكن أن لا يتحكم في مستودع الملابس. أول شيء بالنسبة للاعبي المنتخب الأردني وللإعلام الأردني وللجمهور الأردني عليه أن يعلم أن البادو الزاكي قبل أن يتحدث عن أمور داخل الملعب يركز على الأمور خارج الملعب. يحب اللاعبين المجتهدين، يحب اللاعبين المنضبطين، يحب التركيز على دقة التفاصيل. أذهب معك إلى نقطة أبعد، حتى على الملابس الموحدة التي يرتديها اللاعبون داخل المعسكرات، حتى على جميع التفاصيل، مواعيد الإفطار، مواعيد وجبة الغداء، مواعيد وجبة العشاء، يقف بنفسه على كل هذه التفاصيل. فبالتالي اليوم نحن نتحدث عن مدرب صارم بكل ما تحمل الكلمة من معنى. بادو الزاكي صارم حتى مع نفسه، مع عاداته، مع تقاليده، مع روتينه اليومي، مدرب محترف بكل ما تحمل الكلمة من معنى. فبالتالي اليوم أتمنى له كل النجاح مع المنتخب الأردني. مشروع كبير، هناك رغبة كبيرة من اتحاد كرة القدم في الأردن، مجموعة من
المواهب الأردنية التي بدأت تتألق. فبالتالي اليوم أقول على أن الطموح التقى مع الطموح من أجل أن تواصل كرة القدم الأردنية على مستوى المنتخب تقدمها، وأيضا يجب أن تتطور على مستوى الدوري، لأن الدوري عندما يتطور يعطي لاعبين ويعطي حافز أكبر لباقي المنتخبات لتقديم مستويات كبيرة. نعم حمزة، ذكرت العديد من الأسماء التي تدرب في الدول العربية والأندية العربية أيضا، يعني هنا هل يمكن أن نعتبر أنه باتت المدرسة المغربية الخيار المفضل للاتحادات العربية؟ أكيد هي هناك مجموعة من المدارس صراحة، يعني حتى هناك مدارس أخرى عربية أيضا أكدت قيمتها وقدراتها الكبيرة، ولكن تعلم على أن كرة القدم هي ربما فترات. الفترة الحالية المدرب المغربي يعني عنده مكانة أكبر ونجاحاته يعني تتحدث عنه في مجموعة من التجارب. فبالتالي اليوم المدرب المغربي أعتقد على أنه يعيش واحدة من أفضل الفترات. هذه الفترات يجب على الجامعة الملكية المغربية لكرة القدم، على الإدارة التقنية بقيادة المدير التقني فتحي جمال، استغلال هذا الأمر، أيضا الاستثمار أكثر في تكوين المدربين والاستفادة أكبر من تجارب المدربين خارج الديار، لأنه اليوم ستصبح يعني هناك تجارب مشتركة. المدرب عندما يشتغل في بلد آخر أكيد يعطي التجربة لذلك البلد، ولكن يعود أيضا بحمولة ثقافية وفلسفية تكتيكية أيضا عن ذلك البلد أو عن الكرة في ذلك البلد، وعن أيضا عن طبيعة اللاعب في ذلك البلد. فبالتالي اليوم هذا التنوع يجب أن يعود أيضا بالنفع على الكرة المغربية، على الدوري المغربي، من أجل أن تتواصل النجاحات. فحتى من بين المدربين الذين ذكرت أتحدث اليوم عن هشام الدقيق الذي قام بثورة كبيرة جدا يجب أن نقف عندها في كرة القدم داخل القاعات، الذي قاد المنتخب المغربي كرة القدم داخل القاعات. المغرب بالأمس القريب كان ينهزم أمام منتخبات متواضعة بالخمسة وبالستة، اليوم يقام له ويقعد على الصعيد العالمي، بطل إفريقيا في أكثر من مناسبة، بطل القارات، بطل البطولات العربية، يسيطر بالطول والعرض، أصبح يدخل مسابقات كبيرة وهو ككأس العالم، وهو من بين المرشحين للتتويج باللقب. أيضا نبيل باهة توج مع المنتخب المغربي لأقل من 17 سنة بلقب كأس إفريقيا هنا بالمغرب. فبالتالي اليوم هذه النجاحات يجب الاستثمار فيها، وأن تكون هناك دورات تكوينية لهؤلاء المدربين وللمدربين المتواجدين حاليا للحفاظ على قيمة المدرب المغربي ولتطويرها أكبر وأكبر. إذا أصدقائي كيف ما كتشوفوا معايا في هذا الخبر هذا المهم اللي كيتكلم على مروحيات كاراكال للمغرب، وزارة الجيوش الفرنسية تكشف الطلب. هنا كنشوفوا أن يعني وزارة الجيوش الفرنسية تكشف طلب من المغرب لمروحيات كاراكال الفرنسية. وهنا غادي نخلي لكم الخبر وهنا أصدقائي كيف ما كتشوفوا معايا الخبر، كشفت وزارة الجيوش الفرنسية في تقريرها السنوي الموجه إلى الجمعية الوطنية للبرلمان حول صادرات الأسلحة أن المغرب طلب فعليا اقتناء مروحيات من طراز كاراكال التي تصنعها شركة ايرباص هيليكوبتر. هنا كما كتشوفوا معايا الخبر كامل على جريدة هيسبريس. تحياتي، نتلاقاو في خبر جديد. هنا في هذا الخبر هذا أصدقائي غادي تعرفوا باللي أن المغرب داير واحد الخدمة اللي كبيرة مع الاتحاد الأوروبي. بعد أحداث سبتة المحتلة، الاتحاد الأوروبي يعتزم زيادة الدعم للمغرب. يعني راه خدمة كبيرة المغرب داير مع الاتحاد الأوروبي، راه ما كيجيوش ويديروا ويزيدوا هاد الدعم هذا للمغرب، لأن المغرب راه حبس عليهم واحد الكمية ديال المهاجرين اللي كبيرة من جنوب الصحراء، وزيد خليكم مع. وكيف ما كتشوفوا معايا في الخبر، كشفت مفوضية الأوروبية في تصريحات دلت بها لجريدة هيسبريس الإلكترونية النسخة الإنجليزية على لسان المتحدث باسمها أن الاتحاد الأوروبي يخطط لزيادة الدعم المادي الذي قدمه للمملكة المغربية من أجل إدارة ملف الهجرة على الحدود، وذلك بعد أحداث سبتة الأخيرة التي أثارت كثير من الجدل على المستوى الأوروبي. وهنا التتمة ديال الخبر الأصدقاء على جريدة هيسبريس. تحياتي، نتلاقاو في خبر.
تحذيرات من تقلبات جوية بالمغرب في الأيام المقبلة. من المنتظر أن تشهد مختلف المناطق المملكة خلال الأيام المقبلة تباينا في الأجواء بين الاستقرار النسبي وتقلبات المحلية، في ظل توقعات المديرية العامة للأرصاد الجوية بظهور سحب غير مستقرة قد تكون مصحوبة بزخات مطرية وعواصف رعدية خصوصا يومي الأحد والاثنين.